والكارثه والطامه داك الجمهور. terrain تبارك الله كان في المستوى، الافتتاح ما شاء الله، ما عندي ما نقول، داك الشيء عالمي بجميع المقاييس. ولكن اش داك النقل؟ واش داك الاخراج؟ واش داك التعليق؟ التعليق راه مشكله. راه عندنا الشباب، نديروا شي مسابقة ديال التعليق. شوف، حنا راه ماشي كننتقدوا هذاك الانسان المعلق، حنا بغينا غير نطلعوا ال niveau شويه. راه البين بين وما عندناش شي معلق مغربي اللي زوين. نديروا شي مسابقة ديال التعليق خاصة بالدراري. راه ما يمكنش ال terrain والجامعة تبارك الله دارت داكشي في المستوى، والنقل والتلفازه وداكشي ديال من هاد الوزاره، لا بالمحسوب. عطاو القجع. واش عباد الله، l'ambiance وسط ال terrain والمخرج شاد لك لقطة من برا وهو خصو يشد لك لقطة في ال terrain. اش داك الاخراج؟ واش داك الاستوديو ديال الرياضية ما يقدروش يجيبوا stand؟ والكارثه والطامه داك الجمهور. واش الناس من برا، عباد الله، جايين من برا كيبغيين يشوفوا الجمهور المغربي، قال لك wanna see the Moroccans fans، كيجيو كيتفاجئوا بداك الجمهور. راه ما يمكنش، هذاك ماشي هو الجمهور المغربي اللي جاي يتصور واللي جاي يدير ستوريات واللي جاي ما عارف الشتا باش منفوخه. خصنا شي حل، خصنا شي حل. حنا ما يمكنش نفرقوا المغاربة على جوج، ولكن خصنا شي حل. اللي غيشجع نعطيهم مورا الشبكة وال pelouse اللي لهيه، واللي ما غيشجعش اخويا يجلس من هنا الجهة اللي ما كتشداش الكاميرا. اللي غيشجع نديروا ليه الثمن ديال التذكرة ديال 50 درهم، ولكن راه غتشجع. واللي دار تواصل مو شي حاجة يتهز من رجليه. ما كاينش داك التهراس وما كاينش داك الشيء. غتدخل، غتشجع، تعطي اللي عندك، ولكن باحترام، ما تهرس، ما توسخ، ما والو. نديروا les poubelles. وداك اللي مسكين دا ما عندوش وباغي يحيح وباغي يزهى وباغي يشجع المنتخب، يجلس اخويا قدام التلفازه ويجلس مورا الشباكي كما كنعرفوا، ويتفقوا les ultras بيناتهم ويكون عندنا داك الشيء ديال اللي كنعرفوه. الناس راهي جايين من برا، بغيناهم يشوفوا التشجيع ديال بصح، يكون تشجيع ولكن باحترام، ما يكونش عاوتاني داك تخسر الهضرة وداك الشيء اللي كنعرفوه. على الله، على الله زعما هادشي يتقاد. والله لا على الله هادشي يتقاد. راه كنهضروا غيره على هاد البلاد وغيره على الجمهور ديالنا اللي كاس افريقيا ما بقى والو، وبغينا الجمهور، محتاجين ليه. المنتخب محتاج اللاعب رقم 12، راه ضروري هادشي. وديك الاذاعة راه خصنا نزيدو لقدام، راه خصكم ديروا شي حاجة بصح، خصكم ديروا شي حاجه. لقاو شي حل، sinon شي مستثمر يدير شي اذاعة جديدة ولا شي حاجه. الله يدير الخير.